حيصير في قصص كثير مميزة. اكيد رح نروح ونجي كثير ونتسلى. Hi بول. قبل ما ارجع انا وهيك، فبدي اعبي وقتي كله معاها لانه هذا المزبوط، هذا اللي بدي اياه. صح، شوبت شوبت، ليش قولك يا مشوبة خلقة هي. وبين علي مشوبة. هي مشوبة خلقة يا جماعة والله. ما مبين علي مشوبة. اشتقت للكل، اشتقت لكم كلكم كلكم، واحد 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 واحد، 6750 واحد عم يحضرونا، انا مشتاق للكل يا جماعة، كل واحد عم يحضر ال live. 5000. ما انا 6000، لانه في 5 بالنسبة لي. ها ليك ما تزعل. ها يلا تعال نشوف. انتهى تصوير برنامج، ايوه صح. ايه خلص التصوير. انتهى ماشي. التصوير. ما تضحك، خلص التصوير. انتهى التصوير وشو بدكم انت انتهى، المهم انه نحن مع بعض، مش هذا المهم. نحن بنجنن مع بعض. I'm in love, yes, I'm in love. وائل كل الحب، انا كثير بحبك. وانا اكثر بحبك. كتير وروق لي وضعك. بحبك. روق لي وضعك. لا ما يروق، لا بالعكس هذا وائل. لك على راسي خيي وائل، بس روق لي وضعك. طيب لا لا لا. Okay okay. احضر البرنامج. وين نحن؟ وين نحن؟ شو بدكم خلص. وين نحن، هون ولا وين نحن؟ نحن خلص، نحن ها مع بعض، انت هذا المهم صح؟ نحن هون مع بعض. وائل وحياة الله بحبه. ايه كثير، انا كمان كثير بحبه. بموت فيك انا. انا والله ولا إيه. انا وياك بسمع له الغنية، شو بك؟ ما انا بحبه كثير. لا. حبيب القلب خيي وائل ادريس، شو عم تحكي؟ كثير بعزه. ايه كتير. طبعا هلكتني بغنيتك يا حبيب القلب. كل الوقت لليوم الحمد لله لليوم بسمعها. شو بعد شو عم يكتبوا؟ عسولين انتوا العسل. عسولين. وانتوا القشطه وانتوا النار. يا الله ما اهضمكم. يبعت لك حمى الهي، يبعت لك حمى الهي. ايه شو بعد في هون؟ انا كمان I love you so much. على راسي يا مريم. نحن لا نحن بعاد شوي عن الضاحية. لا نحن بعاد. نكزة يعني شو هذا يعني كثير ربع ساعة بنوصل. بس خلص فيش علينا خاطر بدنا نحن مع بعض. لا. Okay okay. مين هذا شو؟ توني. حبيب القلب، hey توني، take care. بي بيبو بيبو شو مكتوب؟ والله أنا كمان عن جد صرنا زمان ما طلعنا live. خالد اجى من السفر من شي يومين، كان كثير قلنا امبارح بيرتاح شوي وهيك نرجع نطلع اليوم. فاليوم شفته صراحة، وهذا الشيء كان داني. دانييلو. دانييلو. دانييلو، أنا بعت له دانييلو. دانييلو. خلينا نشوف. ألان. ألان عم يرد على الكومنتات. ألان مدير أعمالي، ألان جوزي أكيد. أنت شو؟ أنا شو؟ سام. خيي سام. خي مرت خيي. مرت خيو سام. مرت خيي. كل ما بدك تقولي شيء بدي أحكي وراها. روق يا الله. دز امها يا عيال. انا كمان I miss you so much. انا كمان اشتقت لك. تعال نحكي شوي سعودي. شو تقولين؟ شو تقولين؟ ايش الهرجة يا واد؟ شو هيدي؟ ايش الهرجة يا واد؟ شو يعني؟ طلع فيه ايش الهرجة يا واد؟ خلص يا الله. ايش الهرجة يا واد؟ بلاها كلمة وليه. جادو. بعرفه لجاد من ضيعتي اصلا. عن جد؟ من سعدنايا جاد رفيق. ما قال لي، حكى لي من شوي، قال لي سلمي لي كثير على خالد. ايه لك شو هالتألق اللي انت عليه يا عمي؟ Okay روح لنشوف هون. في كثير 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 comments بس نحن ما عم نلحق. في كثير حب. انا وياك احلى couple وانتم احلى شيء عن جد. شو في عالم positive هيك بتريح لك نفسيتك. ورحمة محمد انا مرتاح نفسيتي اكثر من مطرح هلا يعني. بعرف بعرف. حسين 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 حيالي. انا خي حسون القمر. اشتقنا لك والله. انا اشتقت لك اكثر. اكيد. قال لك انا يا ريت نروح على السعودية. انا انت بتعرفي وين يا جوزي مريم؟ انت بتعرفي وين؟ هلو بتنفسي تنفسي. okay. ماشي بس هي هيك تجيها فصلات ضحك عادي، رواق ما بأثر. okay، شو بعد؟ تعال نقرا انت نشوف. أولادكم. يلا بكره بكره نشوف اولادنا. الله يديم الحب، ميرسي. like البوزيتيفيات، like البوزيتيفيات. هدي قلب، هدي، نحن على ال live. هيك. وين هي بس؟ سئيلي. انا بحطها. لك سئيلي هالقصص، شو كثير سئيلي هاي. خلص okay، مش لك هالقصص هول. صح، انا قصص شبابية رجالية. تعال نشوف. تعال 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 نقرا، في كثير قفيناهم. مو اكو روح تسبح. سام، الان بتقول لك جوزي الونا عم تعيط لك كثير، في شمس. من شو بده يحترق يعني؟ okay، شو بعد؟ لك انتو شو نحن okay. اذا بدكم نفرجيكم البيت ما عندي مشكلة، شجرة العائلة معلقتها على الحيط. وهلا حتحط صورتي فوق هي على اليمين ان شاء الله. لا، صورتك فوق تختي. لك هديني وضعك الله، شو بدها؟ هذا جايين المكتب. يلا بعد شوي بس تصير الساعة 12 بننام. نحن بعد الساعة 12 بننام. شو لك شو مستحية، كثير مستحية يا جماعة، كثير مستحية. أول مرة بتكون مستحية هلا على ال live، بس كون أنا بتركيا وهي بلبنان كثير بتكون رواق. بس هلا روق روق. حلوين، وأنا كمان بعشقكم. أعطيه ال rollers تبعي، بدك أعطيك ال rollers تبع إلي؟ إيه بنعمل rollers أنا والبيب. cute زخور cute. إلي ده زخور. En tout cas شو اسمها؟ قول en tout cas. وين؟ ريا هيدي، شو هيدي؟ يا الله. En tout cas. مش انت هيك مرة شو قلت؟ it's okay، شو قلت دخلك؟ it's okay. انه en tout cas. En tout cas. En tout cas. En قولها بس على السريع. En tout cas. مش او، en tout cas. En tout cas. En tout cas. En tout cas. بدي اشوف البيت، شو بدك بالبيت؟ ورينا البيت. يلا رح اوريكم، رح اوريكم الحيط عندي، okay؟ لوريكم الحيط عندي. يلا 1 2 2 et demi 3. شفتوا؟ انا وعائلتي واخواتي وامي واختي، وهيدا اخراج عيد العائلة. قولوا اسم الله please، اسم الله. okay okay. شو صدقتوا؟ برافو. يلا شو وين بدي اقعد؟ على البيت bro. يلا لنشوف معلق. ايه بعد في انت رح هلا. يلا سام، في حيط تاني فاضي رح نحط الصور، صور فانزات، كل واحد يبعث صورته. بدكم تشوفوا اخراج العيد العائلي تبعي. okay هيدا اخراج العيد العائلي. ثانية بس كيف نضرب الكاميرا هون. هيدا اخراج العيد، هيدا الحيط عندي بالبيت. هول اخواتي. okay هون نحن كلنا. okay okay مش الحال؟ تعال قرب، تعال قرب هيك شي صراحة. ما حعلق. شمس بليدر.